الاسم مهدي حسين ناصر مطر، مواليد 1984، السكن بغداد الحبيبية، دوام وزارة الداخلية، حماية السفارات، بالتحديد سفارة الروسية. قبل 4 سنوات تعرفت على شخص ابو شيلان، او هو يعني يمنا من ضمن الدوام، تعرفت عليه. فتعرفت عليه قبل يومين، احتاجيت مبلغ مديون، فقعدت يمه، دخلت يمه للشقة، قاعدين انا وياه، فقلت له على هذا المبلغ، فهو رفض، قال ما عندي. من قال ما عندي صار حكي مشادة كلامية انا وياه، فيمي كانت سكينة، ضربته بالسكينة، طعنته، وقع. فردت اتخلص من الجريمة. بهالاثناء دخلت زوجته، تفاجأت، ارتبكت اني هماتين، فهماتين قامت تصرخ، فضربتها، طعنتها هماتين، طعنتها وقعت. من وقعت خذتهم، نظفت المكان، خذتهم من المكان الحمام، ففتحت البوري مال المي، الدم. بهالاثناء كانت تجي شيلان، من اجت شيلان شافت الوضع، شافتني ارتبكت، فحاولت اهديها، ما هدت، ضربتني بالنفاضة.